هادي واحد المرأة قالت لراجلها: راجلي العزيز، علاش العيالات حنان على الرجالة؟ بقى تيشوف فيها ويقول لها: شكون اللي قالها لك؟ الرجالة هما اللي حنان على العيالات. قالت ليه: كيفاش؟ قال لها: المرأة فاش تضارب مع راجلها تيوليو يبانو لها كاع الرجالة أعداء وتتولي تكرههم، والعكس ديال الراجل فاش تيضارب مع مرتو كيعزازو عليه كاع العيالات وتيولي حنين، وهذا دليل على أن قلبه كبير. هذا واحد سولاتو مرتو، قالت ليه: راجلي العزيز، اش كيعني لك الزواج؟ قال لها: الزواج متكون من 4 الحروف. الزين يعني الزيادة في المصروف والمسؤولية، الواو وجع الراس، الألف المعاناة المادية والمعنوية، والجيم هي المصيبة، جيب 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 حتى يخوى الجيب. وهاد الشي علاش كتبت نبقى زوفري وما باغيش نتزوج غير الوالدة الله يهديها. هذا واحد الراجل بخيل خدام في السعودية، وقت ما وصل الشهر تيصيفط لمرتو مصروف. ايوا هذاك الشهر عزازو عليه الفلوس ما بغاش يصيفطهم لها، ويكتب لها في ال message: زوجتي العزيزة، راه ما غاديش نصيفط لك الفلوس هذا الشهر، راه واقع ليا مشاكل مادية كثيرة هنايا، إليك 1000 بوسة ومع تحياتي. ايوا دازت واحد 15 يوم وهي تجاوبو تا هي: زوجي العزيز، البوسات اللي صيفطتي لي رانا تقاديت بهم، الجزار خلصتو ب200 بوسة، والخضار خلصتو ب150 بوسة، مول الحانوت 100 بوسة، مول الكرارة تيجي كل صباح يدي 10 البوسات، ومول المدير ديال المدرسة راه خلصتو ب300 بوسة. غير هو الله يجازيك بخير يا راجلي العزيز، الدراري راه قربات ليهم العطلة، ايوا لا كان ممكن زيدني شي 500 بوسة باش يمشيو يخيموا بها. قال لك هذه وحده جالسة هي وراجلها وناشطه وفرحانه، وهي تقول لها: راجلي العزيز، نسولك اشنو هو الدعاء اللي دعيتي لله سبحانه وتعالى تعطاك الله مرا بحالي؟ قعد يشوف فيها ويقول لها: واش غنقول لك، كنت سكايري مخيخ، كنت قمار، وكنت ما تنصليش، والله نهار بغا يجازيني جازيني بوحده بحالك.